طاقة، عايشين حياتنا ما بين الأخوة والصداقة، بس كثر القلق والهم خرج شباب البوم بوم بوم بوم. شباب البوم يا ضحكة والبسمة دايما مرسومة على هالشفاه، نرمي كل حاجة تضرنا ورا ظهورنا وما ننساه. شباب البوم دائما للطاقة هم عنوان، للخير والوطن والفخر والعزة هم فرسان. حنا شباب البوم. تعال جنب سمير عشان الفيل الازرق هيبدا. الفيل الازرق ايه يا حاج؟ اسم الله على مقامك، ده حمار. لا لا، الفيل الازرق ايه ده؟ والله صح. ابوك الفيلم البطل. يفوز يفوز. كيف؟ ايش رايكم في اختياراتي؟ عجبكم الفيلم؟ والله يا هو فخم وناهي، وسعت صدورنا الله يوسع صدري. يا عيال طلعت الشمس، خلينا ندزها لبيوتنا. طيب من قال فطور؟ أنا. طيب وش رايكم نواصل نفطر ونصلي الجمعة، بعدها كل واحد يروح يدزها بيتهم. قدام. بشرط انا ابغى معصوب. تتشرط بعد قم يا شيخ. يلا مشينا. بعد ما افتتح العروبة، على وين الوجهة يا عيال؟ كبده. استرجل يا ورع، وش اللي كبده؟ اسمها كبده. وش عرفك انت؟ هذا مطعم ضارب ترند في التيك توك، اسمه كذا كبده مطعم. يعني قصدك هذا Google Map وتقييمات وزي كذا؟ يوه يا قدمك، اصلا من باقي ياخذ توصيات مطاعم من جوجل، مالك الحين الا التيك توك وسوارم. يعني يبيعوا كبده سوارم. مشينا بس. ابوك يا السبك. وش السالفة؟ ليش زحمة اليوم؟ ما أدري. طيب كيف يومك؟ أقول بس طالع قدام لا تفلها. اوف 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 اوف، ابوك البشرية، الحين ذولي كلهم واصلين ينتظرون صلاة الجمعة. اللي يبون الجمعة. يا ابن الحلال لو انه ببلاش ده الاكل ما صفيت سرع. تلعب بلوت انت، اسمه line مو بسرع. يا ابويا line ولا طابور ما يهم، انا ميت جوع. يا عيال خلوني نمشي اقرب فول وفلافل زي اللهم. فاهمني شوكوش؟ يلا مشينا بوصلك معي بعد. فلافل خذوني معاكم. يلا. فلافل يقلع ام جو القولون يا شيخ. ما عليك منهم. اتحداك ال line البطل، الله يا سماوي. يا معلم ثلاثة صبة شطة طحينة مخلل وكثر الشطة. وبيع. لا لا يا شيخ بيض، اقول فكنا تكفى. وثلاثة برتقال كبس. فاهمني. هلا. حسابك 3 ريال. سبحان الله سبحان الله، اليوم عبي بنزين ب 30 ريال، يعني عليكم الفطور حبايبي. يلا كل واحد ينق 15 ريال. يلا يلا يلا. مرحبا أبو. هلا. بعد ما افتتح العروبة راحت على خريص الزحمات. مبسوط على التحويل يا ورع. مو بتحويل يا سبك، هذا تنبيه احلى من التحويل. check in سوارم، في احد معنا هنا بال line ضايفني وضايفه. وانا اقول ليش الناس كاشخه وفله امها، اثرهم جايين هنا يتعرفون على بعض. ايش تحسب اجل جايين يشوفون ثوبك البني انت وجهك؟ ايه لا تغلط لا تغلط، لا افلم بك الان بال line. سم. شوف حامل حامل، هذه هي. ايه صح نفس الصورة، بس الفلاتر مسويه شغل هنا على الطبيعة نص مقشع. ما تلاحظين شيء؟ كان ال line اطول من الاسبوع الماضي. اي المحل كل يوم عن اللي قبله قاعد ينشهر. اي ما شاء الله، وش جربتي عندهم غير الحلومي؟ مرة يعجبني scrambled eggs عندهم. لعب عرف كيف يفتح معها موضوع. اولا ياسر افتح المنيو من جوالك خلينا نذاكر، ترى إذا دخلنا عند المحاسب ابى اطلب حليب عدني وافشلك. ومن قال لك ما عندهم عدني؟ عندهم بس يسمونه ماتشا. ما شاء الله تبارك الله، حتى عدني عندهم. هذول الى الحين صفين سنة. بالله تعالوا تعالوا جلس عليهم. بناكل معاهم مرة ثانية. يا اخوي انت ما شبعت الى الحين، ايش فيك انت؟ انا في الحقيقة نباتي. أول مرة أشوف ولد نباتي. وأنت؟ انا اكلتي المفضلة الكيتو. الكيتو نظام غذائي الله يصلحك. اسكت فشلتنا الله يصلحك. ليش انا قلتها غلط؟ تراني سارقها منك. شكلك مالك بالامور ذي. ادري يا اختي ادري، بس حبيت اضيف جو مرح يقطع وقت الانتظار، ال line طويل. الله يسعدك ضحكتنا. ترى انا دائما اضحك العيال بالاستراحة. وين محلقة شعرس؟ عند الحلاق. حسب عند الكوفير. يو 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 يو، الى الحين ما مشيتوا؟ وش تبي انت تطلع منها بس؟ يا ابويا فاتك، نزل 3 فلافل من الاخر ب30 ريال واجا بسرعة. قصر صوتك يا بزر، فضحتنا. الا على فكرة عسى ما خلاف الرجل ليش مقزز؟ ادعي لنا بالثبات بس، على هالوقفه المفروض احنا ناخذ قروش مو بنعطيهم. اقول دزها دزها انت وياه بس. هلا والله بالكاشير البطلة، اتحداك يا كشخة. Welcome، يا اهلا وسهلا، وش تحبوا تطلبون؟ وش ال best seller عندكم؟ يقلع ام المراحل الصعبة، وش ذا الكلمة بعد؟ انت خليك ساكت، خليك جنبي وكل شيء بيضبط. متوفر عندنا floured English eggs و luxury فلافل بصوص الرمان الاستوائي. رمان وفلافل، وش هالمعدة اللي تتهضمه؟ و special white شكشوكة، واشهر طبق exclusive كبدة. كبدة؟ خلاص اعطينا من كل طبق قلتيه واحد. تامر. ما تقول الفلافل تجيب القولون، والان طالب فلافل. هذيك الفلافل هذه luxury فلافيل. فلافيل تعرفها انت؟ اي والله جديد علي. حسابكم 300 ريال. وراه 300 فطور، طالبين ربع تيس حنا. وهو صادق، شكل المحاسبين عن السيرة كله، اقصد ال line ال line. هلا والله من مطعم البطل. يا عيال اذا هذه مقبلاتهم شلون طلبنا اذا جاء؟ هذا هو طلبنا. وش هو؟ هذا اللي ب 300 ريال، الله لا يربح. اسكت يا بزر، فشلتنا. اي بس هذا ما يشبع. مو بلازم تشبع، اهم شيء افطرنا في محل كبده محتوى يا ابوي. وبطني مهبولة انت، كم مرة اقول استق الباب قبل ما تفتحينه؟ عقل قم، خلصت النوم علينا، ودني سيارتي خربانة. وين بتروحين؟ ابى اروح coffee مع صديقتي. خلاص خلي خويتي تستمرس. ايه بيتهم في البديعة وبيتنا في الشمال. لا يا شيخة اكيد ال coffee حقكم بالشمال، مستحيل تروحون coffee بالبديعة، يعني كذا ولا كذا هي جاية للشمال، خلاص خليها تمرس على طريقها. اوريك خلك قدها، الايام بيننا وشاحني تحلم فيه. اقول دزيها بس انقلعي. النشبة ذا يبيك، النشبة ذا يبيك. على تروك ابشر بي، ارسل ال location بس. سلامات وراك كتبت بواري. جابك الله يا ابن الحلال، لي ساعة واقف وفي واحد مقفل علي، شوف لك حل. خلى الموضوع علي. من صاحبة السيارة اللي مقفل على الجيب؟ سراك ان راعية السيارة بنت. أكيد بنت، سيارة صينية وكلها حكات، واضح إنها حقت بنت. ايوه سيارتي وما راح اطلعها، انا في ال line من العصر وبالاخير يجي خويك يخليني اعيده، خليه ينتظر. سلامات من العصر هنا، رايحين استاد الملك فهد. بايخ. نوف شوفي اخوك عامر جا. واضح انك تشترين، ما شاء الله تبارك الله، منورة ام ال line، وش عندس؟ هذا اللي تعبان ميت نوم، وش جابك؟ انت اللي وش جايبس في الاماكن ذي؟ انا جاية coffee زي غيري. ايوه اعرفها ذي، نغمة chicken. Chicken ولا لحمه؟ اسمه check in يا متخلف. ما هو بشغلي، chicken تشيك تبن، المهم انه في واحد من اللستة وصل هنا، اعرفها الحركات ذي. يلا انت قدامي للبيت، ما تقعدين بالسرة هنا، وانت يلا دزيها للبديعة وادعي دعاء السفر. يلا امشي، لا تناظرين، امشي. Chicken قال امشي، انقلعي انت. اما عاد وش طببك هناك؟ القهوة ذي معروفة اسمها تناتيش، كل العالم يصفون سرع. ايه سلامات، اسمه line. اي قصدي line، ويطلبون ice drip. الحين وش الفرق بين ال ice drip وال ice drop؟ يا ليل يا عيال، تعبت اشرح له ذا الدلخ. اسمه Air Drop. ال Air Drop هذا بلوتوث حق القديمين، وال Ice Drip مشروب قهوة باردة. وش اسوي؟ كل ما حفظت شيء انساه. المفروض يوزعون كتاب كيف تعيش في الرياض علشان راجع كل يوم. خلاص يا اخوي يا عامر فكنا. الا اخوي ياسر، بما انك خبره في الامور هذه، ايش الخطة بكره؟ بكره السبت. اوه يا عيال، بكره كل العالم في Garlic Coffee. اوف اوف. طيب دولة عندهم line؟ عندهم لاينات، و line راهي بعد، بس يبيله استعداد خاص. Okay، الالوان ماش، الغر حط عليها جل. ها، وش فيك تناظرني كذا؟ افسخ النظارة. صب تبعاقل يا صياد السمك. كافط ملابس البطحه من بين 1000 طقم. والله انه غالي ب 35 ريال. طيب وش oversize المخيس ذا؟ قصت لكم واصله لين ركبتك يا ابو، تستهبل، لابس بنجابي انت. ايه خلاص لا تشخصنها، سلامات، هد عليه. تنكت انت وجهك، حملت اللوكت؟ لا خلصت بياناتي، بس اوعدك المرة الجاية اشحن واحمله وبضيفك بعد. وش تبي؟ معليش يعني وش قاعد تسولفون فيه؟ وش السالفة؟ ايه انت وضعك صعب ومتاخر عن المنهج، وبين وبينك ما اقدر اشرح لك وجوالك جالكسي. انت تعال معنا بس شكل، واي شيء يفوتك خذه من زملاك. يا استاذ ترى الى الان محمل برنامج ال Kik. Hi Kickers. ها شفت؟ الله المستعان، تحمدوا ربكم يا شباب، ها تحمدوا ربكم. هلا يا بيي. ايوه يا واد. من معي؟ عيب عليك يا واد، ما سجلت رقمي؟ انا سامر، انتبه لي. انتبه لك؟ عساي انتبه لعمري عشان انتبه لك. من انت؟ يا فقي هذا الاتصال جاي لي، ده خويي سامر، انتبه لي. وش السالفة انت وياه؟ ابد انا وشوكش متقطعين سماعه واحدة، وشو له الخساير؟ يو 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 يا عيال، توقع نوصل قبل 12؟ والله على حسب طلبات اللي قدامنا، نقول ان شاء الله. عامر عامر، خلينا نروح المقهى هذا فاضي ما عنده احد. لا هذا ما نبيه، ما في line وحركات و swarm. اخس يا عامر، وش هالتطور وش الحركات، والله صرنا نعرف. عفو عليك، بس تبيني اسوي check in الحين؟ يا ابوي انت جدد باقتك اول يا طفران. يا ولد العم الفزعه بث لي نت. اقول توكل ولا كل اللي عندي 3 جيجا، مخلي Google Map اذا ضيعت الطريق. ما تلاحظين شيء؟ كنا ال line اليوم اطول من الاسبوع الماضي. ايه ممكن عشان نزلوا مشروبهم الجديد Garlic Coffee. ايه ما شاء الله. وانت ما عندك الا ذا الخطة، ال line اطول من الاسبوع الماضي، يا اخي غيرها، قل شيء ثاني. خير في شيء؟ لا الله يطول لي عمرك ويخليه ان شاء الله، لا فاضي فاضي ما عنده شيء، يمشي ويفتح مواضيع باللاينات. So what؟ يا شيخ ما عليك منهم ذول متخلفين. ايوه تقولي لي؟ ما كان ال line اطول من الاسبوع الماضي يا اختي. خير ان شاء الله، ايش تبي؟ جاي تسولف؟ قطع يقطع هالاشكال. So what؟ What؟ مو مكلف الشيء ذا. Welcome girls، what sleeper today؟ انت ورا ما تسكت، الله يصلح قلبك. قصده what the best seller عندكم. اي نفسها what the sleeper. عندنا مشروب جديد لسه نازل اسمه Garlic Coffee. Garlic Coffee؟ Wow، وشو ذا garlic coffee؟ هذه قهوة بالثوم، قهوة خاصة فينا، يعني فكرة مبتكرة وجديدة. ما شاء الله، جميل جميل، فكرة حلوة فكرة حلوة، بس ايش رايكم لو تحطون مع شوية بصل، شوية طماط يعني، وتكشنونها شوي كذا بعد. ايش الخنبقة اللي احنا فيها يا اختي؟ Two garlic coffee. شفت؟ ترى كل الناس يطلبونه. 6 6 6 6 garlic coffee. 7 بدون كشنه. Thank you. الحين يا عيال وصلنا المرحلة الأخيرة، رحلة البحث عن طاولة فاضية. ابلش. اقول يا حلا لا يا مهيله بس، ولا انا وش لي بشقى ذا كله؟ اسمعوا، نتوزع في كل المكان، واي واحد يحصل اي طاولة يحجزها. انتوا انتشروا من هناك. انت تعال معايا. ما شاء الله تشجع النصر. كويس كويس، استمر، ما تغير. ها مطولين انتم. ايه مطولين. طيب ورا ما تغيرين الكاس حقس كله روج. مو بشغلك. وانت شو وضعك؟ مطول اكثر منه. ايه منيح، خلك هون. لو سمحت، الطاولة هذه حقتي. ها، ايش يثبت لي انه الطاولة هذه لك؟ ما تشوف مفتاح السيارة حقتي هنا؟ طيب ليه ما اخذته معاك؟ يقلع ذا الأشكال. يعني انا ما ادري الروقان هذا اللي فيك منين جاي. مركز قاعد تقرا كتاب وسط هالزحمه، عالم تسولف مبسوطة، اغاني. لو سمحت لا تقاطعني. يا ابن الحلال تراك حاجز طاولة تاخذ 5 اشخاص. وبعدين يا اخي اذا فاضي خذ لك شاي حليب واقرا كتابكم هذا في البيت. سأقرأ الفصل الثالث، وحينما أنتهي سأنصرف، وبعدها يمكنك الجلوس. اغرب عن وجهي. اغرب ولا اشرق؟ انت ليش محسسني اني انا اكلم call center؟ وبعدين بصراحة صراحة صراحة ما شاء الله لا اله الا الله، ملامحك مستفزة. شو اللي قاعد تتكلم حمار انت؟ نعم، في شيء؟ سلامتك يا ابوي، ما في شيء. خير، ايش فيكم طالعون كذا؟ العين بحر ولا قومة، ما راح نقوم لو تسنترون في ذا للفجر. ما ورانا شيء يا ابوي، معاك للاخر. والآن انتهيت من الفصل الثالث، يمكنك الجلوس. في أمان الله. يا شباب ما بغينا نلقى طاولة يا عيال. لو ندور حجز رحلة الرياض جدة في weekend انها اسهل من تلقى حجز هنا. وع الله يديم النعمة، وش ذا؟ ولا حق المدح اللي مدحوه لنا. يعطيكم العافية، 5 دقايق ونقفل. الله جابت مشروبكم شين ولا جاز لنا. بالعكس مشروبهم حلو. معليش يعني هذا المخلوق ترى مو مقياس على فكرة، تراه ياكل كل شيء حتى القراطيس. تمام، إذا عندكم أي اقتراحات حطوها في صندوق الشكاوي. تعالي. سلامات، تبي تخمينا انتي؟ عندي لس فكرة أحسن. وش رايك نترك ملاحظاتنا في تقييمات Google Map؟ ايش رايس؟ ايه لا ايش دعوة يعني، ليش Google Map؟ ليش الأفورة هذه؟ بالعكس انتم زبايننا، المكان مكانكم. اعتبروا الفاتورة هذه على حسابنا. اعتبري نفس مستورة. تفضل. يعطيكم العافية، اللي سويتوه اليوم كان أداء جميل. بكرة أبيكم إن شاء الله تجوني من بدري. أبي المكان هذا يصير مزدحم، أبي الناس تحب المكان، أبي الناس تتخيل إن كل واحد بيقابل شخص المفضل، شخصية المفضلة، صدفة حلوة، لقاء عابر، اللي يكون. ومثل ما وعدتكم كل طلباتكم مجانية. هذا نظامكم. ومالك الا يعبي المحل زباين ويخلي السرع line، اي صح line. يخلي ال line يصل للخرج. وش رايك؟ شوف، ما بي لا الخرج ولا شيء، وصله للمواقف وكثر الله خيرك. حلو، اجل يدك على 5000 ريال ولا تستخسرها، بتطلع دبلها في يومين. خلاص تم، اعتبرها بجيبك. وهذا انسان يعز علينا وفتح كافي وبلش فيه، نبغى نوقف معه وقفه انسانيه. ما شاء الله، ودام بلشان بالكافي وفتحه، وشو اللي يعطينا قهوة وحلا مجانا؟ لانه يحب الخير ويقول يمكن اذا تصدق الناس تجي وتزيد مبيعاته. يتصدق علينا؟ خير وش شايفنا ان شاء الله؟ لا لا لا، الله يطول لي عمرك، فهمتي غلط ترى. انطم الله يصلح قلبك. لا لا، انا اقصد ان احنا نتصدق عليه بالزباين، يمكن اذا احد شطف وشاف زحمة يدخل المحل، فهمتي؟ اها okay، وشلون نسوي هالزحمة؟ ها، ترسلين لصديقاتس وقريباتس، واي بنت تجي من طرفس حسابها على راعي الكافي ببلاش. انا من ناحيتي ماشي على نظام صحي ومقاطعه المنبهات والسكريات، يعني ما راح تستفيدون مني شيء. طيب تعالي كذا شكل نستفيد من وجهس. هذول كلهم انا جبتهم. كافو يا مي، اسمعي ابي توزعينهم في كل مكان، ما ابي ولا كرسي فاضي. وانا بعد صديقاتي بالجامعة جايين، وين يقعدون؟ هذول خليهم دفعه بكره، ما لهم مكان اليوم. ليه بنات؟ ورا ما جبتوا مناهل ابو حمود؟ صح، انت تبي ملاك ومناهل يجون هنا؟ دول يفتحوا business خاص فيهم. اما عاد business، وش business ه؟ فتحوا مطعم جعله ما يحدر. سلامات، ورا تدعين عليهم؟ لا، مطعمهم اسمه كذا، جعله ما يحدر. جعله ما يحدر. غيرت حالي. اوف اوف اوف، ابوك الزحمة والله مو بسهلين. اتحدوك اللوحة البطلة. اقسم بالله جوهم رهيب، متحمس من زمان اجيهم. ما هم صاحين يا رجال، فقرة الطلب أزين من الأكل نفسه. تدري بمضك لسوتها زي امس. يوه ضحكني ذي السمرة لا قامت تتنافخ. سلامات، وانت بكل line موجودة، ما عندي سهل. مو بشغلك، طالع قدام. وين بمدرسة حنا؟ طالع قدام. حاضر يا أبلة. كل ذا الشحوم وتبي تطلب بعد؟ سلامات شيول. لو سمحتي 2 برجر single. 2 برجر single. وش ذي الدلاخه؟ ها؟ ما راح يكفيك، خذ لك واحد زيادة double. تتبوسم وتضحك انت وياه، وراكم ناس، اخلصوا علينا يلا. وش تبي انت بعد؟ في fries. في fries. غبي انت، ما تشوف مكتوب قدامك في ال menu fries، ولا تبي بوكس على عينك خليك تشوف زي الناس؟ اقول ضف وجهك انت وياه، روح استلموا الطلب من هناك، جعله ما يحدر. اللي بعده 2 همبرجر. انت بكبرك برجر. وانت ناظر انت، وش تبي انت بعد؟ 4 برجر. الحين انت مو بطلبت. صاحين ذول، وراهم ينافخون على الزباين كذا. والله ولعبوها صح، سارقين فكرة مطعم أمريكي يزبدون للزباين كذا، والناس ما تجي عشان الأكل، يجون عشان يضحكون بس. يا ابوي العالم صارت مخفات، واسهل شيء تطلع منها الدراهم، لكن عندي فكرة مشروع البطلة. يا هلا بالجارات. ما شاء الله مشروع جديد وحركات. تو ما نورتم من سهل، اقلطوا عند ياسر. هلا ومرحبا فيكم، وش تطلبون؟ نبي سلطة كينوا وشوربه اليوم و spring rolls. وش مشروباتكم؟ Pineapple juice. Okay. ددير بدربد، الحساب 500 ريال. يا هلا يا هلا، هناك هناك عند شكوش هناك. أي شرفتونا ونورتونا، تو ما نور المكان. يا هلا ويا مرحبا، مع السلامة. هذا كان مقلب، ما في لا اكل ولا حاجة. ايش رايكم بهاللعبه؟ تا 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 تا.